هلو أصدقائي، اليوم عملت أطيب فتوش، تعالوا وياي نسويها سوا. أول شيء هنا راح أحتاج إلى راس من الخس، قصيته بهالشكل هذا، والفلفل ألوان أيضا قصيته شوية قطع كبيرة، وأيضا راح أحتاج إلى طماطة واحدة قصيتها إلى قطع شوية صغيرة كبيرة، وبعدين احتاجيت إلى فجل قطعته بهالشكل هذا، وأيضا احتاجيت إلى خيارة وحدة وقصيتها بهالشكل هذا، ومثل ما تشوفون التقطيع، وإلى نص بصلاية حمرة وشوية معدنوس ضفته إلى خليط فص ثوم مهروس، وضفت له رمان حبوب. وهسه سويت ال dressing، هو عبارة عن زيت الزيتون، ضفت له دبس الرمان، شوية ملح وفلفل أسود وسماق ونعناع، بالإضافة إلى عصير الليمون ال fresh. خلطته كلش زين وضفته فوق الخليط وخلطته سوا. وبعدين أيضا قمت بتقطيع الخبزة اللي هي التورتيلا بهالشكل هذا، وقليتها بالزيت وخليتها فوق الفتوش، وبعدين أيضا خليت فوقاتهم شوية من دبس الرمان، وكان هذا شكل الفتوش يجنن. بالعافية، bye.